ابوكوا ليه يا ولاد المتناكه؟ يا اللي مش لاقيين حد ينكوا. ساره مين وكا مين اللي واحد ابن متناكه وشه شبه فرد الشبشب اللي بيخش بيه الحمام، داخل يتكلم واصلا مش لاقي كلام يقوله. ابن المتناكه جاي يتكلم على ايه؟ ساره وكا اللي حاشيه صدرها دين ام ورق ابن المتناكه. ساره مين دي اللي حاشيه ودين امها الصدر ورقها؟ كده طالعين الشهر يا ابن المتناكه منك ليه؟ احنا كده كده مشهورين من غير اي ابن متناكه ليكوا اصلا. اسال عن مني ماني